تحية نضالية الى جميع الاحرار. السلام عليكم ازول خوتي الامازيغ. اليوم غنهضروا على واحد المسالة اللي هي شي شوية في شكل، اللي هو شكون هو الشعب اللي هو ما فيهش المعقول في العالم. هذه واحد الدراسة راه كانت دارت ونشرها الفيغارو bien sûr، فيها 23 دوله، يعني خداو عينات من كل قاره، ديك الدول اللي هما باينين. الدراري ديال 22 عام، خداو فيها اكثر من 2586 شخص. شنو قالوا لهم؟ عطاهم واحد les dés، قالوا لهم باش يلعبوا les dés ويجيبوا الرقم ريوسهم، وهما ما عارفينش بان راه كيشوفوهم الاخرين، باش يعرفوهم واش كيكذبوا ما كيكذبوش، واش فيهم المعقول ولا لا. شكون اللي داها في نظركم؟ المغاربه. غير بصح هادشي راه ماشي تفليه الخوت. المغاربة هو الشعب المنافق اللي ما فيش المعقول في العالم. داها المغرب، تبعه تنزانيا، الدول سميتو كينيا والصين حتى هي، فهمتيني، جاو عاوتاني من موراه، يعني تشناو فيهم الكذوب وفيهم الخواض. الدول اللي تكلاسات مزيان هي النمسا والانجليز وهولندا والسويد والمانيا، هادو هما اللي تكلاساو في ال top، ما فيهمش الكذوب، ناس معقولين. وكاينين دول مثل غواتيمالا وجورجيا وماليزيا اللي جاو مكلاسين حسن من المغرب وطنزانيا. اذا حنا بعدا هذا انجاز نقدروا نقولوا حنا راه ديناها عالميا. فانا نخلي لكم ال lien في ال description باش تشوفوا، تدخلوا تشوفوها، خارجه في Le Figaro هاد الدراسه. يعني les Marocains peuple le plus malhonnête de la terre، يعني حنا هو الشعب اللي ما فيناش المعقول بتاتا فوق الارض. يعني حنا كنا كذوب ونفاق، وراك عارف ديك اللعبة ديال جلس جلس تغدى، والله تتجلس تغدى وما عنده باش يغديه. يعني بنادم كيعيش غير فهمتيني بالمظاهر على حساب اش كيفكر الاخر، فهمتيني، والهضرات الناس، ماشي كيتاقلم مع الواقع ديالو وينوض يلقى حلول جذرية للمشاكل ديالو. يعني غيركم كتعرفوا ديك العقلية اللي اصلا هي اللي وصلتنا لهذا ما نحن فيه. تحياتي الاحرار والى الفيديو المقبل.